صرت صرخ بدي ابني، ما في غير الايدين والاجرين الاشلاء. حضرتك من أويت الشيخ أحمد الأسير في بيتك. نحن ما قدرنا نستجوب اللواء علي مملوك لأنه موجود بسوريا. حتى قتل واحد مسيحي كان بالشارع يمر. يا زينب! 3 فحمات بقلب السيارة ضبين على بعضهم، ما مبين شيء أثر إنسان فيهم نهائيا. اللائحة السوداء ابتداء من 2 10 الشهر 9:45 المساء على ال MTV.